والله يا جماعه مش هنصور مع العالمي تاني. ولا انت فاكر يا انا هبطل فيديوهات؟ ده مجالي انا، اسف العالم مش عمري ما ببطلها. المال الحلال اهو، الدرع بتاعه اهو، المال الحلال اهو، الدرع بتاعه اهو. ماما كده الحرب بس لسه اهو اهو الدرع بتاع عمك. زعلان يا جمانة عشان يوسف العالمي قال لي مش هصور معاك فيديوهات تاني. معلش انا هبص العكه دي. الله يا جمانة، الله يا جمانة مش هنصور مع العالمي تاني. ولا انت فاكر يا انا هبطل فيديوهات؟ ده مجالي انا، اسف العالم مش عمري ما ببطلها. المال الحلال اهو، الدرع بتاعه اهو، المال الحلال